مالك انت ومال مهرجان الكباب؟ مصطفى اتأخر يا فندم. ده لو كان وصل بلاين كباب كنا احنا كبجية نقوى على بعض. انزل بلاين كباب يا معلم. بلاين كباب من قوة طعمه كأنك لسه شوي. طعم قرمشته ريحته. لاين كباب احلى من كباب. من النهارده الكباب جايه هيش وبطاطس لاين، فقوه طعمها لا يمكن تلاقي زيها.